بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكما قيل: عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة. فهذه بعض أخبار العاقل الرشيد والعابد الشكير مطرف بن عبد الله بن الشخير رحمة الله عليه. أسأل الله أن ينفعني وإخواني بما فيها من العلم والخير. هو مطرف بن عبد الله بن الشخير أبو عبد الله العامري من بني عامر بن صعصع، كان رأسا في العلم والعمل، وله جلالة في الإسلام ووقع في النفوس. حدث عن أبيه عبد الله رضي الله تعالى عنه، وعن علي وعمار وعائشة وعمران وعياض وعبد الله بن مغفل المزني وجماعة من الصحابة. وكان عاقلا رشيدا مغبوطا في فضله وورعه وعقله ويقينه. قال أحمد العجلي: لم ينجو من فتنة ابن الأشعث بالبصرة إلا مطرف بن عبد الله وابن سيرين، ولم ينجو منها بالكوفة إلا خيثمة بن عبد الرحمن وإبراهيم النخعي. وقال العلاء بن زياد: لو كنت متمنيا لتمنيت فقه الحسن وورع ابن سيرين وصواب مطرف وصلاة مسلم بن يسار. ومع أنه لم يشارك في فتنة القراء إلا أنه لم يسلم من آثارها، فكان الحجاج يستعرض الناس ولا يترك أحدا حتى يقر على نفسه بالكفر وإلا قتله. فاستدعى مطرفا وقال له الحجاج: أتقر على نفسك بالكفر؟ قال في ذلك الموقف: إن من شق العصا وسفك الدماء ونكث البيعة وأخاف المسلمين لجدير بالكفر. فقال الحجاج: خلوا عنه. قال إياس: رأيت أبا العلاء يزيد بن عبد الله بن الشخير أخا مطرف فيما يرى النائم، فقلت: يا أبا العلاء، كيف وجدت طعم الموت؟ قال: وجدته مرا كريها. قلت: فماذا صرت إليه بعد الموت؟ قال: صرت إلى روح وريحان ورب غير غضبان. قلت: وأخوك مطرف؟ قال: فاز علي بيقينه. توفي رحمة الله عليه سنة 95 للهجرة، وكان أكبر من الحسن ب20 سنة. وأبوه هو الصحابي عبد الله بن الشخير رضي الله تعالى عنه صاحب الحديث الشهير. قال: انطلقت في وفد بني عامر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقلنا: يا رسول الله، أنت سيدنا. فقال: السيد الله تبارك وتعالى. قلنا: وأفضلنا فضلا وأعظمنا طولا؟ قال: قولوا بقولكم أو بعض قولكم ولا يستجرينكم الشيطان. رواه أحمد في مسنده وأبو داود في سننه. وهو الذي روى الحديث عبد الله بن الشخير قال: انتهيت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزيز كأزيز المرجل، يعني من البكاء. رواه أحمد في مسنده. وهناك مطرف بن عبد الله آخر يروي عن مالك بن أنس وهو من قرابته وليس هذا. ومن آثار مطرف رحمه الله: كان له كرامات عند الله تعالى. قال حميد بن هلال: كان بين مطرف وبين رجل شيء، فكذب على مطرف عند القاضي، فقال مطرف: إن كنت كاذبا فعجل الله حتفك. قال: فمات الرجل في مكانه، فاستدعى أهله زيادا على مطرف وطلبوا القصاص. فقال زياد: هل ضربه؟ هل مسه بيده؟ قالوا: لا. قال: دعوة رجل صالح وافقت قدرا فلم يجعل لهم شيئا. وعن غيلان قال: حبس الحجاج مورقا العجلي. قال: فطلبناه فعيانا. قال مطرف: تعالوا ندعو الله تعالى. فدعا مطرف وأمنا. فلما كان من العشي أذن الحجاج للناس فدخلوا، ودخل أبو مورق في من دخل. فلما رآه الحجاج قال لحرسيه: اذهب مع هذا الشيخ إلى السجن وادفع إليه ابنه دون أن يكلمه أحد.
وقال قتادة: كان مطرف بن عبد الله وصاحب له سريا في ليلة مظلمة، فأضاء سوط كل واحد منهما، فقال صاحبه: لو حدثنا الناس بهذا كذبونا. قال مطرف: المكذب أكذب، أي المكذب بنعمة الله أكذب. وقال سليمان بن المغيرة: كان مطرف إذا دخل بيته فسبح سبحت معه آنية بيته. وروى ابن سعد في الطبقات وابن أبي الدنيا عن ثابت البناني أنه ورجل آخر دخلا على مطرف بن عبد الله بن الشخير يعودانه فوجداه مغمى عليه، فقال: فسطعت منه 3 أنوار، نور من رأسه ونور من وسطه ونور من رجليه، فهالنا ذلك. فلما أفاق قلنا له: لقد رأينا شيئا هالنا. قال: وما هو؟ فأخبرناه. قال: أورأيتم ذلك؟ قلنا: نعم. قال: تلك سورة ألف لام ميم السجدة، وهي 29 آية، سطع أولها من رأسي وأوسطها من وسطي وآخرها من عند رجلي، وصعدت تشفع لي، وهذه سورة تبارك تحرسني. قال: فمات رحمه الله، وكان ملازما لكتاب الله محبا له طول حياته، وهو الذي قال له عمران بن حسين رضي الله عنه من شدة محبته لمطرف: أما والله لو شفعت في أحد لأشفعن فيك يا مطرف. وعن أبي التياح قال: كان مطرف بن عبد الله يبدو أن يسكن البادية في أطراف البصرة، فإذا كانت ليلة الجمعة أدلج من السحر إلى البصرة، فيصلي فيها الصبح، ثم يصلي فيها الجمعة، ثم يمكث في مصلاه حتى تغيب الشمس، ثم يعود إلى باديته، وربما نور له صوته. قال: فأدلج حتى إذا كان عند المقبرة، مقبرة يجتازها في طريقه، هوم على فرسه أي نعس. قال: فرأيت أهل القبور كل صاحب قبر جالس على قبره. قال: فلما رأوني قالوا: هذا مطرف قد ذهب إلى الجمعة. قلت: سبحان الله، أتعلمون عندكم يوم الجمعة من باقي الأيام؟ قالوا: نعم، ونعلم ما يقول فيه الطير. قلت: وما يقول الطير؟ قال: يقولون: سلام سلام من يوم صالح. وله آثار كثيرة نافعة رحمه الله، وخاصة في الفتن وفي السنة والجماعة ولزوم الجماعة، وفي القدر، وفي أبواب التوحيد، وفي التزكية. فمن آثاره رحمة الله عليه قال مطرف: لولا ما أعلم من نفسي لقليت الناس، أي لمقتهم. وفي لفظ قال: لو حمدت نفسي لمقت الناس. قال مطرف بن عبد الله وهو بعرفة في الموقف: اللهم لا ترد هذا الجمع بسببي أو لأجلي، من إجرائه على نفسه، يقول ذلك صادقا من قلبه: اللهم لا ترد هذا الجمع بسببي. وعن مطرف رحمة الله عليه قال: ما سمعت أحدا يمدحني إلا تصاغرت إلي نفسي، أو قال: مقدت نفسي لما أعلم منها. قال: فذكرت ذلك ليزيد بن مسلم فقال: ما من الناس أحد يسمع هذا المدح إلا سينزو به الشيطان، ولكن المؤمن يراجع، والحمق بعضه أهون من بعض. وقال مطرف: ما مررت بأهل مجلس فسمعت أحدا يثني علي خيرا إلا أخذ ذلك في. وقال رحمة الله عليه: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. وقال مطرف رحمة الله عليه: كفى بالنفس إطراء أن تذمها على الملأ كأنك تريد بذمها زينتها، وذلك عند الله سفه. وعن المعلى بن زياد قال: كان أخو مطرف بن عبد الله عنده فأفاضوا في ذكر الجنة، فقال مطرف: والله ما أدري ما تقولون، حال ذكر النار بيني وبين الجنة. وقال مطرف بن عبد الله: قال: إنك لتلقى الرجلين أحدهما أكثر صلاة وصوما وصدقة، والآخر أفضل منه بونا بعيدا. قيل له: يا أبا عبد الله كيف ذلك؟ قال: يكون أحدهما
أشد ورعا لله تعالى عند محارمه. وعن مطرف بن عبد الله رحمة الله عليه قال: لو شاء الله أن يميتنا من خشيته لكنا أحق بذلك، وقد علمت أن ربي عز وجل يرضى مني بدون ذلك. قال الراوي: وكان مطرف يلبس المطارف ويركب الخيل، ولكن إذا أفضيت إليه أفضيت إلى قرة عين. وقال مطرف رحمة الله عليه: لولا أن الله تبارك وتعالى طأطأ ابن آدم ب3 ما أطاقه شيء، قهره بالمرض، وقهره بالفقر، وقهره بالموت، وإنهن فيه، وإنه مع ذلك لوثاب. وهذه قالها أبو ذر رضي الله عنه: تلدون للموت وتعمرون للخراب، وتحرصون على ما يفنى وتذرون ما يبقى. ألا حبذا المكروهات 3: المرض والفقر والموت، أي لأنها تؤدب النفس. وعن مطرف بن عبد الله قال: هو الموت نحاوصه ولا بد منه. قيل: وما نحاوصه؟ قال: نروغ عنه. وعن يزيد بن عبد الله أخوه قال: قال مطرف: إن الله تبارك وتعالى ليرحم العبد برحمته العصفور. قال: فأصاب حمرة وهي عصفور صغير، فقال: لا تصدقن اليوم بك على فراخك، فأرسلها. وقال مطرف: ليعظم جلال الله في صدوركم فلا تذكروه عند مثل قول أحدكم للكلب أخزاه الله، وللحمار والشاه عظموا جلال الله في صدوركم. وعن مطرف أنه كان يقول: كأن القلوب ليست معنا، كأن الحديث يعنى به غيرنا، كأن القلوب ليست معنا، وكأن الحديث يعنى به غيرنا. وقال مطرف رحمة الله عليه: تفكرت ما جماع الخير، فإذا الخير كثير موضوع، الصوم والصلاة والصدقة وغيرها، وإذا هو في يد الله تبارك وتعالى، وإذا أنت لا تقدر على ما في يد الله إلا أن تسأله فيعطيك، فإذا جماع الخير الدعاء. وهذا ينزع من قول الله تبارك وتعالى: ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين، ادعوا ربكم تضرعا وخفية. وقال مطرف رحمة الله عليه: لو كان الخير في كف أحدنا ما استطاع أن يفرغه في قلبه حتى يكون الله هو الذي يفرغه في قلبه. وقال مطرف: نظرت في بدء هذا الأمر ممن كان، فإذا هو من الله، ونظرت في تمامه على من، فإذا تمامه على الله، فإذا أوله وآخره منه وإليه، ونظرت ما ملاكه، فإذا ملاكه الدعاء. وأخرج الإمام أحمد في الزهد عن عمرو بن عامر قال: كان من دعاء مطرف رحمة الله عليه: اللهم إني أعوذ بك من شر السلطان ومن شر ما تجري به أقلامهم. اللهم إني أعوذ بك أن أقول قولا من طاعتك فيه رضاك وألتمس به شيئا غير وجهك. اللهم إني أعوذ بك أن أدبر من أمري شيئا يشينني عندك. اللهم إني أعوذ بك أن يكون أحد أسعد بما علمتني مني. اللهم إني أعوذ بك أن أكون عبرة لغيري. اللهم إني أعوذ بك أن أستعين بشيء من معاصيك من ضر نزل بي. وفي لفظ قال: كان من دعائه: اللهم إني أعوذ بك من شر السلطان ومن شر ما تجري به أقلامهم. اللهم إني أعوذ بك أن أقول بالحق وأطلب به غير طاعتك. اللهم إني أعوذ بك أن أتزين للناس بشيء يشينني عندك. اللهم إني أعوذ بك أن أستعين بشيء من معاصيك على ضر نزل بي. اللهم إني أعوذ بك أن تجعلني عبرة لأحد من خلقك. اللهم إني أعوذ بك أن تجعل أحدا أسعد بما علمته مني. اللهم لا تخزني فإنك بي عالم. اللهم لا تعذبني فإنك علي قادر. وفي لفظ قال:
اللهم إني أعوذ بك أن تبتليني ببلية تضطرني فيها إلى معصيتك. وعن محمد بن واسع رحمة الله عليه قال: كنت في حلقة فيها خيار أهل البصرة، فيها الحسن وفيها مطرف وفيها فلان وفلان، فتكلم سعيد بن أبي الحسن أخو الحسن البصري حتى إذا قضى كلامه دعا، فقال في دعائه: اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا 3 مرات. قال فقال مطرف: اللهم إن لم ترض عنا فاعف عنا. قال فما بقي أحد في المجلس إلا بكى: اللهم إن لم ترض عنا فاعف عنا. وكان يقول: اللهم ارض عنا، فإن لم ترض عنا فاعف عنا، فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو غير راض عنه. وقال مطرف: ما كنت لأؤمن على دعاء أحد حتى أسمع ما يقول إلا الحسن فإني أثق به. وقال مطرف رحمة الله عليه: صلاح القلب من صلاح العمل، وصلاح العمل من صلاح النية. وقال إسحاق بن سويد: تنسك ابن مطرف عبد الله، فقال له مطرف: يا عبد الله، العلم أفضل من العمل. يا عبد الله، الحسنة بين السيئتين، خير الأمور أواسطها. يا عبد الله، شر السير الحقحقة، أي الإلحاف والغلو حتى ينقطع. وقال رحمة الله عليه: حظ من علم أحب إلي من حظ من عبادة، ولا أن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. ونظرت في الخير الذي لا شر معه فلم أر مثل العافية مع الشكر. وقال مطرف رحمة الله عليه: يا إخوتاه، اجتهدوا في العمل، فإن كان الأمر كما نرجو من رحمة الله وعفوه كان العمل درجات لنا في الجنة، وإن كان الأمر شديدا كما نخاف ونحاذر لم نقل ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، بل نقول قد عملنا فلم ينفعنا ذلك. وقال رجل لمطرف: أفضل من القرآن تريدون؟ قال: لا، ولكن نريد من هو أعلم بالقرآن منا. رحمة الله عليه. نسأل الله أن يلحقنا بصالح سلفنا المؤمنين، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن لا يفتننا، وأن لا يجعلنا عبرة لغيرنا، وأن لا يكون أحد أسعد بما علمنا منا. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.